أصدقائي في القناة وأولادي حبايبي تيمور وطارق، يلا بينا نحفظ الأرقام مع بعض من 0 لحد 10. الأرقام سهلة وبسيطة وشكلها كمان هيعجبكم. أول رقم معانا هو 0. 0 يعني 0. 0. 0 يعني 0. تاني رقم معانا هو 1. 1. 1 يعني 1. 1. 1. طبعا شايفين سمكة القرش دي اللي هتاكلنا؟ لا نعديها بقى. يبقى 1 يعني ايه؟ 1. 1 يعني 1. 1. 1. الرقم اللي بعد كده هو 2. 2 يعني 2. 2. 2 يعني 2. 2. 2. عندنا وردتين. 2. 2 flowers. زهرتين. 2 flowers. 2. 2 يعني 2. بعد كده number. number يعني رقم. number يعني رقم. number 3. number 3. 3 يعني 3. عندنا 3 ليمونات. 3 lemon. 3 lemons. 3 ليمونات. 3. 3. بعد كده معانا 4. number 4. number 4 يعني رقم 4. number 4 رقم 4. 4 يعني 4. عندنا ايه الشكل ده؟ عندنا 4 برتقانات. 4 oranges. 4 برتقانات. 4 oranges. 4 برتقانات. 4 يعني 4. 4 يعني كام؟ 4. 4 بالإنجليش وبالعربي 4. 4 بالإنجليش و4 بالعربي. بعد كده معانا رقم 5. 5. 5. number 5. 5 يعني 5. عندنا 5 بطيخات. بطيخة بالإنجليش يعني إيه؟ watermelon. بطيخة بالإنجليش يعني watermelon. طيب لما يبقوا كتير نزود اس. لما يبقوا كتير نزود إيه؟ اس. يبقى watermelons. watermelons. يبقى احنا عندنا كام watermelons؟ 5 watermelons. 5 watermelons. يبقى رقم 5 number 5. رقم 5. 5. 5. بعد كده معانا رقم 6 number 6. 6 يعني 6. number 6. 6. معانا هنا في الشكل فراولة. حد بيحب الفراولة؟ كلنا بنحب الفراولة. strawberry. strawberry يعني فراولة. strawberry يعني فراولة. strawberry. strawberry فراولة. طيب جمع فراولاية واحدة جمعها ايه؟ strawberries. strawberries يعني فراولة كتير. لو واحدة بس يبقى strawberry. لو فراولة كتير تبقى ايه؟ strawberries. فراولة كتير. يبقى احنا عندنا كام واحدة هنا؟ 6. عندنا 6. 6 strawberries. 6 strawberries. 6 فراولات. يبقى رقم 6 بالإنجليش يعني 6. رقم 6 بالإنجليش يعني 6. بعد كده معناه number 7. رقم 7. number 7. رقم 7. عندنا في الشكل هنا نحل. نحل كتير. كم واحدة؟ 7. عندنا كم نحلة؟ 7. ونحلة بالإنجليش يعني bee. نحلة بالإنجليش يعني bee. طيب نحلة بقى كتير نزود اس. في الجمع بنزود ايه؟ اس. تبقى bees. يبقى نحل يبقى ايه؟ bees. نحل كتير. طب لو نحلة واحدة 1 bee. نحلة واحدة. احنا هنا عندنا كام؟ 7. 7 بالانجليش يعني ايه؟ 7.
يبقى number 7 يعني رقم 7. بعد كده معانا رقم 8 number 8. رقم 8 number 8. 8 8. عندنا في الشكل هنا موجود ايه؟ مشروم. مشروم بنحطه في البيتزا. المشروم بنحطه في البيتزا او مع المكرونة النجريسكو. عامة المشروم بيتحط في اكلات كتير طبعا، بس هو يعني انا اعرف ان هو في النجريسكو وفي البيتزا. ممكن في اكلات كتير طبعا برضو بيبقى طعمه جميل جدا ومغذي جدا. فاحنا عندنا هنا مشروم اللي هو عش الغراب او عيش الغراب، بيسموه بالعربي عيش الغراب، بس احنا طبعا عارفينه ان هو مشروم. يعني هو المشروم الكلمة اكتر متداولة، يعني احنا نعرفه بمشروم. مشروم اللي هو ايه؟ اللي هو شكله كده ايه؟ لونه بيج كده شوية. تمام. بنلاقيه في البيتزا، بنلاقيه في المكرونة النجريسكو، ممكن يتحط مع السلطة. هو يعني ممكن ليه حاجات كتير قوي بيتعمل بيها في الاكل عموما. يعني هو المشروم مغذي جدا. تمام. طيب احنا عندنا المشروم برضو بالجمع، يعني لو عايزين نجمع كلمة مشروم نقول ايه؟ mushrooms. mushrooms. هنزود اس يبقى مشروم واحدة بس، one mushroom. طيب عايزين نجمعها نقول ايه؟ mushrooms. نزود اس. يبقى احنا عندنا كام واحدة هنا؟ 8. عندنا 8 mushrooms. 8 8. يبقى number 8 يعني رقم 8. number 8 رقم 8. بعد كده معانا رقم 9. رقم 9 number 9. 9 9 9 9. عندنا هنا كاب كيكس. كاب كيكس اللي هو الكيك اللي هو بيتحط في كوباية كده صغير، بنلاقيه ايه؟ عند بتاع السويتس، بتاع الحلويات، اسمه ايه؟ كاب كيكس. كاب كيكس. طيب عندنا كام كاب كيكس؟ عندنا 9. 9 9 يعني 9. 9 يعني 9. طيب لو واحدة بس كاب كيك، واحدة بس، one cup cake. one cup cake واحدة بس. والاسم كاب كيك علشان هو بيتحط في كوباية، كيك في كوباية، فكاب يعني فنجان أو كوباية، وكيك اللي هو الكيكة، فهي اسمه كاب كيك. كاب كيك. طيب هي معلومات برضو مفيدة. طيب يبقى احنا عندنا هنا نمبر 9 رقم 9. نمبر 9 اللي هو ايه؟ رقم 9. تمام. يبقى نمبر 9. 9 9. بعد كده عندنا رقم 10. رقم 10 10. 10 يعني 10. 10 بالانجليزي يعني ايه؟ 10. 10 10. نمبر 10 رقم 10. نمبر 10 رقم 10. عندنا هنا الشكل stars، نجوم. عندنا 10 stars. 10 stars يعني 10 نجوم. we have 10 stars. احنا عندنا 10 نجوم. طيب نجمة واحدة بقى بالانجليش يعني ايه؟ one star. one star او a star، نجمة. تمام. يبقى احنا عندنا كلمة نجمة يعني star. لو احنا عايزين نجمعها هنقول stars. هنقول ايه؟ stars نجوم. يبقى عندنا number 10 يعني رقم 10. number 10 رقم 10. 10. يلا بينا بقى نقولهم من الأول كده بالإنجليش. 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. نقولهم تاني مع بعض. 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. أتمنى تكونوا حفظتوا الأرقام بشكل بسيط وسلس واستفدنا من المعلومات اللي احنا قلناها في الفيديو. ما تنسوش تدعموا الفيديو بلايك علشان يوصل لكل الناس والكل يستفيد. شكرا جزيلا. Thank you so much.